وسع. إذا مرحبا بكم مستمعي الكرام مجددا في هذه الحصة من برنامج أصوات الرياضة مباشرة على أصوات وكذلك عبر صفحة البرنامج على الفيسبوك. حصة اليوم غادي نرجعوا فيها المواضيع كتهم الكرة الإفريقية بطبيعة الحال، استعدادات المنتخبات الإفريقية لكأس العالم، احتجاجات على تنظيم أو إدراج خلال تواريخ الفيفا المقبلة إقصائيات كأس إفريقيا 2023. واش الكاف غادي يرضخ الاحتجاجات ديال الانديه او المنتخبات المتاهله لكاس العالم؟ وحيد غادي يبقى غادي يمشي كاين حرب تصريحات بين رئيس الجامعه وهيدا ليلوزيتش، وكذلك كاس العرش اليوم الوداد الرياضي في مواجهه قويه امام شباب المحمديه، وغدا باقي اللقاءات، رجاء امام رجاء بني ملال والدفاع الجديدي امام نهضه بركان، كل لقاءات على الساعه 10 ليلا بحضور زميل محمد امين حميد اللي معنا في هذه الحصه. سي امين مساء الخير. مساء النور، تحياتي لك والمستمعات مستمعي اصوات. سيف الدين بلغيتي كمان نحكي. سيف الدين بلغيتي واش مبروكه، شكرا على الاستضافه. مرحبا سي امين. كذلك معنا عبر الهاتف زميل محمد سعيد، زميل الاعلامي المصري بقناه الاهلي. سي سعيد مساء الخير. مساء الخير يا يوسف، تحياتي ليك وكل سنه وانت طيب، رمضان كريم عليك وعلى كل الشعب المغربي الشقيق، وتحياتي لمحمد امين وكل سنه وهو طيب وكل الاصدقاء اللي موجودين معاك. وقلتي لي البارح سلم لي على امين، انت هو معك مباشره، سلم عليه. لا سعيد كيقولوا بالمصريه خدينا فيه تواب، لان سعيد ولا تعرف مزيان الدارجه المغربيه، اكيد تفهم مزيان شنو هي السي سعيد. انا هذه القضيه السي سعيد لقيت مشكل مع بعض الاصدقاء المصريين ما تيفهموش شنو هي. تقول السي سعيد هي واحد هما السي السيد، لا دابا هو نوع من لا السي سعيد اغنيه اما احنا السي هي نوع من الاحترام ديال سيدي فوالا. فحنا كنختصروا ديك الياء والدال وكنقولوا السي ربما الافطار قريب عندكم سعيد. الفطار يعني اتفضل معانا بقى بعد ربع ساعه او ثلث ساعه ان شاء الله. مرحبا. شنو كاين في المائده؟ شنو محضرين في المائده؟ بص احنا في مصر بنحب الملوخيه. ده حاجه اساسيه. مع الملوخيه بقى لازم بقى المحشي، بس عارف انت ايه، حاجات كده يعني بسيطه عشان الرجيم. وانت بعدا راه نقصتي شويه في الوزن. يعني نحاول العقب الامين. انت لو ما ظبطتش الوزن في شاشه، فلازم تلحق نفسك. اكيد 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 اكيد. اذا محمد سعيد، الحديث عن استعدادات المنتخبات المتاهله لنهائيه كاس العالم لكاس العالم. اكيد اشهر قليله تفصلنا عن هذا الحدث القاري والعالمي الكبير، كاس العالم قطر 2022. الاتحادات المتاهله راسلت الاتحاد الافريقي لكرة القدم من اجل عدم برمجة تصفيات كأس افريقيا 2023 خلال تاريخ الفيفا المقبل بين ماي ويونيو المقبل. هناك اخبار تقول على انه موافقة ديال الاتحاد الافريقي على اساس انه غادي يكون برمجة ديال المباريات ودية للمنتخبات المتأهلة. كذلك خلال تاريخ الفيفا في شهر يونيو سيكون هناك برمجة مباراتين إقصائيتين لتصفيات كأس إفريقيا 2023. ما هي آخر تطورات بالنسبة لك سي محمد سعيد؟ بالفعل يمكن ده قرار رسمي. يمكن الأجندة كانت في البداية كان 4 مباريات للتصفيات المؤهلة للكان 2023 في كوت ديفوار، لكن بعد تقدم الاتحادات المنتخبات اللي تأهلت لكأس العالم في قطر، تونس والمغرب والسنغال، يمكن دي أبرز 3 اتحادات طلبوا ان يكون في تعديل في الاجنده من اجل اتاحه الفرصه للمنتخبات اللي هتشارك في كاس العالم واللي هتمثل القاره الافريقيه انها تستعد من خلال مباريات وديه. وانا بصراحه اتفق معاهم في هذا الطرح، وطرح منطقي وطبيعي جدا. ما بقاش انا داخل على كاس عالم وحدث كبير واهم حدث كروي بالنسبه للكوره على مستوى العالم، وتيجي تحط لي في اجنده شهر 6 واجنده شهر 9 مباريات في تصفيات رسميه، وبالتالي مباريات رسميه يعني مش هقدر استعد واعمل لقاءات وديه. فبالتالي هدخل كاس العالم وانا مش قادر استعد ولا حتى اجرب لعيبه ولا اشوف شكل جديد او كواليتي جديد قبل كاس العالم.
فطبعا الاجنده الافريقيه مزدحمه بشكل طبيعي جدا. لسه كاس الامم خلصان في الكاميرون من حوالي شهر، اخش على تصفيات كمان شهرين ثلاثه عشان العب كاس السنه الجايه. يعني بصراحه انا اتمنى ان الاجنده نفسها تتغير، ما كنتش اتمنى ان كوت ديفوار تستضيف 2023، كان لازم تترحل ل 2024. لكن يعني اخف الاضرار، تم الموافقه على الطلب ولكن بشكل جزئي. تم الموافقه انك في شهر 6 بدل ما تلعب 4 مباريات رسميه لا هتلعب مباراتين، وهنرحل المباراتين دول بقى لاجنده مارس في 2023، وبالتالي عندك فرصه انك تلعب مباراتين وديتين في نهايه شهر 6. لكن شهر 9 برضه في مباراتين رسميتين مؤهلين بالتاكيد لكاس الامم في 2023. لكن لولا الطلب اللي اتقدم ده كنا هنلعب وكنا هنضغط يعني 6 مباريات في شهر 6 وفي شهر 9. يعني تخيل انت ممكن منتخبات كبيره ما تكونش لاعيبتها جاهزه في شهر 6 ويكون اللعيبه رايحه او جايه بعد نهايه الدوريات الاوروبيه مجهده، وتيجي تلعب 4 مباريات في شهر 6 ما تحققش اعلى النقاط وتلاقيها فجاه ما توصلش كاس في 2023. ممكن يحصل ده مع مصر، ممكن يحصل ده مع السنغال، مع المغرب. فطبعا يعني الاجنده بتتعمل بشكل انا شايفه مش سليم. ما فيش حد جوه الكاف مدرك لاهميه المباريات وتوقيتاتها، وتوقيت الاجنده امتى يبقى مناسب انك تلعب فيها مباريات رسميه ولا مباريات وديه. لكن خلاص قرار رسمي امبارح تم الاعلان بشكل رسمي، والقرعه ان شاء الله يوم 19 ابريل غالبا هتبقى في جنوب افريقيا ان شاء الله باذن الله. نعم. امين، عندك شي تعليق؟ انا ما عرفتش تالي غيبقى الاتحاد الافريقي هو الاتحاد الوحيد في العالم اللي يتم تصحيح قراراته او لا تعديلها بعد رؤيه الاجنده، كانه الناس اللي يشتغلون داخل الاتحاد الافريقي هم خارج الاتحاد، لا ولا ما متبعينش، يعني ما غير متابعين الاجنده الدوليه. نورمالمون خص هما يعطيو فرصه للمنتخبات الافريقيه ومنها جوج عربيه انهم في هذا المونديال العربي يعطيهم فرصه اكثر للاستعداد في احسن الظروف. ما تنظنش كيف ما قال بان التوقيت مناسب ديال كاس افريقيا 2023. ما هي ظروف اللي غتكون واجده فيها الكوت ديفوار؟ واش هي واجده اصلا؟ واش هناك ملاعب بالكوت ديفوار ان واجده باش تستقبل في هذا التاريخ هذا كاس افريقيا؟ ثم الصيغه باش غادي تجرى. اشياء كثيره وتساؤلات كثيره في القاره الافريقيه غريبه جدا، نظرا لان نورمالمون كنا بان اولى الكل استبشر خيرا بوصول موتسيبي رئيس الاتحاد الافريقي الحالي الجنوب الافريقي. انما الواضح بان الاتحاد الافريقي هو واحد الاتحاد اللي باقي كتسير بواحد العقليات اللي هي الزمن تجاوزها بامانه، لان ما يمكنش في كل مره يكون هناك تعديل او تصويب، حتى ان تاريخ المباراه كيتعطى مره ويتغير الثانيه والثالثه والرابعه. اتفهم بان في بعض الاحيان ظروف التنقل وهذا في افريقيا هي صعبه واحيانا غير متاحه وتصل الى المستحيل في بعض الاحيان، لانه كتضطر تمشي لاوروبا او اسيا باش ترجع الى افريقيا، وهذه ظروف قاهره. انما معروف بان المنتخبات اللي غتستعد كاس افريقيا كاين هناك تواريخ فيفا محدده. كنظن باللي الاتحاد الافريقي الاتحاد الافريقي لهذا تمارس عليه الوصايه، ولهذا فقط هو قاصر عن الاتحاد الدولي لكرة القدم. إذا سمحت لي أمين غادي نوقفوا مع أذان صلاة العصر ثم نكمل دائما هذا الحصار لغاية 5 مساء. قبل الله صلاة الجميع بمزيد من المغفرة والأجر والثواب. إذن محمد سعيد أكيد الكل غادي يكون مرتاح من خلال القرار الأخير اللي غادي أو اللي صدق عليه كيف ما قلتي رسميا الاتحاد الإفريقي لكرة القدم بلعب مباراتين وديتين ثم مباراتين تصفيات كأس إفريقيا. لكن هل من المنطقي أنه الكأس إفريقيا تلعب التصفيات ديالها مباشرة بعد نهاية كأس إفريقيا بأشهر قليلة وتجرى في الصيف السنة المقبلة؟ ألم يكن من الأجدر أن ترحل مثلا لسنة 2024 في يناير 2024؟ والله يا يوسف هو كان الاقتراح من البدايه، يعني لما قالوا ان احنا هنقدم طلب عشان تغيير مواعيد الاجنده والتصفيات عشان نلعب ونجهز لكاس العالم،
كان الفكره ان احنا ايه، طب نرحل الماتشات مثلا تتلعب في يناير. فجم اعضاء في المكتب التنفيذي قال لك لو اجلنا كاس الامم ليناير 2024 هنصطدم بالاتحاد الدولي والاتحاد الاوروبي من تاني، وهتحصل نفس الازمه اللي حصلت مع الكاميرون. فلا، خلينا زي ما احنا، يا اما ناجل ليونيو 2024. طبعا فكره انك تاجل ليونيو 2024 هتضطر تروح على البطوله اللي بعدها اللي في غينيا 2025، فيبقى الفرق سنه، هتواجه نفس الازمه. فقال لك خلاص ناخد من اجنده مارس 2023 ونلعب فيها اخر جولتين في التصفيات المؤهله لكوت ديفوار، ونرحل التصفيات التمهيديه بتاعه غينيا لاجنده ثانيه. فكانوا هم شايفين يمكن ده افضل حل وحل وسط، في نفس الوقت يرضي الاتحادات اللي تاهلت لكاس العالم، وفي نفس الوقت عشان ما يربكش حساباته باقي الاجنده المؤهله للبطولات التاليه. لكن انا بصراحه شايف الاجنده الافريقيه كلها بصراحه محتاجه تتعدل، يعني مش معقول هنلعب كاس امم كل سنه، يعني ده مش منطقي اساسا يعني. لكن للاسف زي ما انت شايف الاتحاد الافريقي زي ما قال الصديق العزيز محمد امين، يعني نفس الكلام. لا، الرزنامه فيها مشكله كبيره جدا، يعني تحتاج تدخل عاجل او عمليه جراحيه، محتاجه مشرط جراحي كده يدخل يظبط المواعيد ويظبط البطولات زي ما ظبطوا مواعيد البطولات الانديه الافريقيه خلال السنوات الاخيره. طيب قبل الختام معك محمد سعيد، ما يفوتناش الفرصه ان نتكلموا على مباراه الرجاء والاهلي المصري. اكيد القرعه وضعت فريقين ربما يمكن البعض اعتبرها نهائي قبل الاوان، على اعتبار انه هذه فرق سبق لها ان فازت وتوجت بلقب دوري ابطال افريقيا، وفرق كبيره على مستوى القاره الافريقيه. مباراه صعبه لكلا الفريقين، فكيفاش كتشوفوا انتم كفريق الاهلي المصري نتيجه هذه القرعه، قرعه دور ربع النهائي؟ لا، مواجهه صعبه جدا. تتكلم عن مواجهه ما بين يعني اكبر فريقين شعبيه وجماهيريه في القاره الافريقيه، الاهلي والرجاء. فمواجهه صعبه جدا، وصعوبه المواجهه بتاتي من انك انت بتلعب مع يعني الاهلي حامل اللقب اخر نسختين، والرجاء هو بطل كاس الكونفدراليه. فانت بتتكلم عن فرقتين اصحاب بطولات، يعني الفرقتين هم حاملين اللقب الافريقي اخر سنه سواء دوري ابطال او كاس الكونفدراليه. اقامه المباراه الاولى في القاهره او لقاء العوده في المغرب انا شايفه مش هيأثر بشكل كبير على حظوظ اي فريق في التأهل، لا بالعكس. انا شايف كل فرقه عندها حظوظ متساويه مع الفريق الاخر 50-50. ونتيجه اللقاء الاول في القاهره اذا انتهى بتعادل سلبي او بفوز الاهلي بهدف 1-0، ده مش معناه انه هيتأهل، لا، مباراة العودة لسه هتبقى صعبة. ولو الرجاء نفس الفكرة احرز هدف حتى في القاهرة لسه هيبقى فيه فرصة في مباراة العودة، لان انا شايف ان المباراة دي تحديدا مش هتتحسم الا في اللحظات الاخيره من لقاء العوده في كازابلانكا، لان الحظوظ متساويه. الفريقين عندهم يعني مدير فني مميز سواء موسيماني او رشيد الطوسي. رشيد الطوسي من خلال متابعتنا لفريق الرجاء اتغير بنسبه كبيره جدا عن الفريق اللي كان موجود مع المدير الفني البلجيكي قبل كده. برضو الرجاء بيتميز بنقطه انا شايفها ايجابيه، في لعيبه مميزه مشت من الرجاء زي سفيان رحيمه وزي بن مالونجو، لكن مع ذلك لسه الرجاء عنده لعيبه يعني تقدر برضه تصنع الفارق زي محمد النهيري، زي محسن متولي، زي زريده، مذكور، شبيره. لا، في لعيبه مميزه في فريق الرجاء. النقطه المفصليه اللي انا شايفها ممكن ترجح الرجاء الحضور الجماهيري. بصراحه الجماهير الرجاويه بتعمل يعني كرنفال وتشجيع حماسي بشكل كبير جدا في مركب محمد الخامس. دي النقطة اللي ممكن تدي أفضلية للرجاء في ظل إن لغاية اللحظة دي لسه مش عارفين في مصر الحضور الجماهيري للأهلي هيبقى كام. حتى لو حضر فيه حضور جماهيري مش هيبقى بنفس العدد اللي متاح للجماهير الرجاء اللي بتحضر بيه في كازابلانكا. لكن أنا شايفها هي أكبر وأقوى مباراة في مرحلة دور الثمانية، وما فيهاش مقارنه ما بين الترجي والصيف او الوداد وشباب بلوزداد. نعم امين، كنظن انه محمد سعيد وضع فريق الرجاء الرياضي كفريق ربما يمكن عنده حظوظ للتاهل لنصف النهائي على حساب الاهلي. محمد سعيد دابا الحقيقه اللي كاين وضع محاشي قدامه وملوخيه، هذه هي الحقيقه الوحيده اللي امامنا وامام محمد سعيد حاليا. يعني انت بتكلمني، انا عايز اقول لك كنت بتكلمني وهي جاهزه، هي جاهزه. انا عارف اللي كاين، راني عارف، تصورت المنظر نعرفوا بأنه الشعب المصري كذلك هو شعب كريم المائدة ويحب أن يدلع مائدته إذا صح التعبير. نرجع معك أتمنى يا يوسف وأتمنى يا محمد والله تيجوا مع الرجاء وتكونوا موجودين معنا في القاهرة. لا أنا ماشي ممكن، عندي مشكل في جواز السفر ما يمكنش دونك هذه المسألة أتأسف لها. نقلبوا الدعوة أنك تحضر معنا، أنك تحضر، مرحبا بك إن شاء الله، وتفطر معي أنا ويوسف
لانه من غير الاعلام انا يوسف راه كنفطروا وكتجمعنا المائده. هذا هو الامتياز اللي كاين بيناتنا. نرجع معك لهذا اللقاء اللي تكلمتي. يمكن الامتياز الجمهور اتفق، ولكن ماشي الجمهور اللي تيلعب، الجمهور هو حافز فقط. ما ذكره سعيد هما لاعبون من غير متولي كلهم مدافعين. الى زريده الذي لا نعرف ما هو مكانه الاصلي بامانه، زريده ما عرفناش اشنو تيلعب، ولو انه لعب 103 المباريات كرقم، هو رقم جيد والله يسهل على الولد، انما مازال ما عرفناش كيلعب، واش هو وسط هجومي، واش هو جناح، واش هو مدافع على الاطراف، واش هو وسط ميدان دفاعي. مزيان يكون الجوكر بوليفالون، ولكن هل تتوفر فيه هذه الخصائص؟ هذا سؤال مطروح لزريده والناس اللي كيدخلوا زريده كاساسي، والله يسهل عليه. اما ما ذكره سعيد هما مدافعون. هل المدافعين هما اللي تيديروا الفرق؟ ممكن، ولكن واش يمكنك تعتمد عليه في منظومه ما بحال ملي كندويو على الاهلي كنتكلموا على احمد عبد القادر، بيرسي تاو، كنتكلموا كذلك على شريف، كنتكلموا على افشا، كنتكلموا على هاد الناس هادو اللي يقدروا يديروا الفرق، شحات الى اخره. ونضيفوا لهم بدرجه اقل سوليه وديانغ، هادو بدرجه اقل، ومعلول، لان معلول مفتاح اللعب ديال الفريق الاهلي المصري، التي يعطي اضافه على مستوى الاطراف، خاصه ملي تيلعب موسيماني ثلاثه المدافعين. اما الرجاء هناك مفاتيح لعب، انما هل سوف يتم استعمالها؟ لا اظن. اظن بان رشيد طوسي ملي ربح المقابله بحرص الدفاع وسجل هدفين بجنوب افريقيا، ولو انه دار اختيار دفاعي بانه لعب 3-6-1 تقريبا، يعني فقط حداد وراه متولي ونقومه والمكعازي وكذلك زريده او متوزع عليهم الادوار الهجوميه، فاظن ما يخرجش على الطرح، وهو عارف باللي لاعب على التاهيل، ما لاعبش على فرجه، وبالتالي اتفق مع الطرح لان الرجاء غادي يكونوا المدافعين هما الاسماء الرنانه، انما هذا لا يعني بان الرجاء ماشي قادر على التسجيل، ولكن غنشوفوا واش الاهلي غادي يدوز الى مرحله الاستثنائيه في الدور الثاني، ام انه كثره المنافسات ومشاركه لاعبي الاهلي في مجموعه من البطولات في موعد اللي هو متقارب، يعني من بدايه الدوري الى البطوله العربيه، منها الى كاس الامم الافريقيه وبطوله العالم الانديه والدوري المصري اللي رجع كيحتاج من الاهلي السرعه القياسيه باش هذا اللاعب يكون فائز بالدوري، لانه ما فاش من العام اللي فات. سنرى ذلك. اشك في ان عندهم القدره البدنيه على هذا المستوى، ولكن لا شيء مستحيل مع الاهلي لان عنده ترسانه بشريه مهمه والتجربه كذلك. محمد سعيد في الختام. نعم تفضل. اقول لك بس على حاجه، انا لما ركزت على المدافعين هقول لك ليه. الرجاء في دوري المجموعات اقوى خط دفاع. نعم. وده معناه ان عنده عناصر بشريه في الدفاع بتلعب بشكل متميز جدا، بالاضافه لحراسه المرمى. طبعا انا في ذهنيتي يعني انت بتتكلم عن حارس ذو خبره كبيره جدا. فده كان تركيز على خط الدفاع اكتر، وان كان محسن متولي وحميد احداد من العناصر الخطره جدا اللي ممكن تضيف بشكل كبير جدا للرجاء في مباراه الاهلي. مع عوده النهيري في لقاء العوده هيبقى عنصر مهم جدا في التسديد على الركلات الثابته كمان والكرات العرضيه. نعم. قبل ما نودعك يا محمد سعيد، كاين جديد حول بدر بانون؟ بدر بانون حسب ما قريت النهارده في المواقع المغربيه ان هو كان بيزور تدريب فريق الرجاء، طبعا فريقه واللي كان موجود فيه قبل ما ينتقل الاهلي، لكن لسه قدام بدر بانون حوالي شهر ونص كمان على ما يجري فحوصات طبيه ثانيه عشان يطمنوا على حالته وعلى صحته. لكن في الاهلي يعني واخدين قرار مش هيستعجلوا ابدا على عوده بدر بانون. نعم. كثير الاطمئنان على صحته وعلى سلامته، وكل مستحقاته وكل اجراءاته مع الاهلي تسير وكانه بيشارك بشكل اساسي مع الاهلي. ده طبعا يعني تقدير كبير جدا من الاهلي لبدر بانون، لانه لاعب بصراحه يعني بغض النظر عن الاداء واللعب، هو لاعب ذو خلق ولاعب مميز ولاعب هادي، واللعيبه كلها بتحبه، فكلنا يعني اكيد مستنيين نطمن عليه، وان شاء الله يرجع سريعا باذن الله. ان شاء الله. تقبل الله الصيام محمد سعيد، وصحه فطورك اخويا. الله يخليك يا يوسف، وتحياتي ليك ورمضان كريم عليك وعلى الاسره، وتحياتي لمحمد امين صديقي العزيز، يعني تحياتي ليكم جميعا. شكرا محمد سعيد. تحيه موصوله لك والاخوان كاملين بمصر. شكرا جزيلا.
إذا نواصل مستمعي الكرام دائما هذه الحصة من برنامج أصوات الرياضة. تبعتي أمين التصريحات الأخيرة ديال القجع في ذاك الميتينغ سبيس اللي كان في تويتر. نورمالمون انا ندير معاهم اليوم باش ندوز معاك واش غادي يكونوا مع العشرة، لأن نورمالمون كاين ماتش الوداد ما عرفتش بالضبط ندوي مع الإخوان ونشوف. طيب وكاين التصريحات ديال فايد هاليلوفيتش اللي كنظن موقع صربي أو إذاعة كرواتية على أين إذا كيعرف يضرب الكرواتية فهو بوسني. واش بوسنا وصربيا ما عنديش هذه المعلومات يهضروا بنفس اللغة، الله اعلم. على اين انا ما عرفتش. شفنا التصريحات ديالهم بجوج. واش نقولوا انه كاين الان ازمه في المنتخب الوطني المغربي؟ واش كاين هناك فعلا حرب تصريحات كيف ما بعض المواقع الالكترونيه وبعض الجرائد كتعنون من خلال هاد جوج الخرجات ديال رئيس الجامعه وكذلك ديال فايد هاليلوفيتش؟ لا كاين تغيير الموقف، حرب تصريحات اشك. تغيير الموقف نعم، تغيير الموقف لان من طرف رئيس الجامعه ومن طرف الجامعه. تغيير الموقف لان رئيس الجامعه من بعد التعنيقه المشهوره والرضا التام ووحيد راجل ماشي بمعنى الرجوله يعني باش تهديد في اللغه معنى ضد المصطلح في الاساس، لان كاين اللي كيستعملوا بالرجوله وننتهك حقوق عنصر مهم في المجتمع ولو باللفظ. هذا موضوع آخر. هذه القضية الفيديو متأكد من المسألة بأن كاينة قناعة كبيرة تقنيا من العمل الواحد عندهم. إنما الفيديو الشهير واللي تم إذاعته في إسبريسيك والكلمات اللي ما محتاجاش تفسير، انما كاين القانون يقدر يعيطوا لي يقول لهم انا كنت كندوي مع واحد حدايا ولا اتونسيون باش الناس تفهم واحد المساله. راها فيديو كاين ولكن التاويل راه ما عندناش. نعم ما عرفتش كيفهمون الناس كنقول ما كيفهموش كنقول. يعني انا نعيط لك ونقول لك شتي انت كنتي كتسب فلان بناء على فيديو، شو تقدر تجاوبني؟ ماشي هو ما كنهضر مع راسي مثلا نعم. وهذا والخروج هذا وبالتالي ولكن مسألة بناء على فيديو مستقبل المدرب إداريا صعب. إنما أظن بأن فوزي القجع من بعد الفيديو بمسؤولياته احتمت وباش ما نكذبوش على الناس. تنعرفوا باللي منصب رئيس الجامعة في المغرب هو منصب حساس مزيان، ولو يبقى يقول لي غدا في الصباح راه اي واحد دير لائحه ودخل راه ما كاينش هادشي. راه دير لائحه ودخل، ولكن خصك واحد المقومات معينه وتكون عندك واحد القرب معين من جهات معينه. هذا مساله زعما ماشي هذه تنقولها، التاريخ والمعطيات اللي كتقولها، التاريخ والمعطيات اللي هي رسميه اللي كتقولها، وكذلك المعطيات القانونيه. لان مثلا علي فاسي الفهري لما تم فكان خص واحد القانون ديال العامين الترشيح، فكان ديك الساعه الله عنده العام الاول في الفتح وخد رئيس، فجابوا له عام اخر اللي كان منخرط في الوداد ولو كان منخرط شرفي مع عمرو يعني كان فجابوا له ذاك العام وهذه وداروا بديك التوليفه القانونيه باش داز كرئيس الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. ولكن مساله معروفه ومفهومه ومقريه كيفاش كدوز الامور. فكان انا متاكد بان التصريح احرج فوزي القجع نظرا لانه كان مدافع قوي على الناخب الوطني، بمعنى انه في الجامعه كاين اجماع على انه يبقى وحيد، لكن الفيديو اثر. الجامعه باش كنقول فوزي القجع انا يسمحوا لي انا زعما انا ما بغيتش نستعمل لك لغه، اللي بغى يقول شي حاجه يقولها. هذا هو فوزي القجع. انا ما تنظنش باللي كتب مدير الجامعه جات فوزي القجع يقول له حيد هذا ويحيدو. ما تنقولش ما عندهمش الصوت، ولكن انا كعارف باللي ما هماش اللي كيحطوا الناخب الوطني كيكون الاقتراح، والاقتراح كاين ناس اللي هما تيقولوا او لا، لانه المساله اللي كتكون عندها علاقه بالقميص الوطني ما كتبقاش مساله اداريه فقط. نعم مزيان، لان قميص العالم وهو منتخب كتشوف الحشد اللي عليه اللي هو حشد شعبي، فهذاك الحشد الشعبي وهذوك الناس اللي هما ديما عندهم علاقه بالمنتخب وعندهم علاقه كذلك بالتعيينات ديال الناخب الوطني، انا على يقين بان ما عجبهمش ذاك الفيديو كيتسناو توضيحات. لا انا ولا انت ما عندناش معطيات بان كان الفيديو. كنعاود نقول لك يقدر فايد ساهله يمكن انا ما داويش مع الجمهور، انا مشيت حيت الجمهور وكان شي واحد كيشير لي انا نعت واحد مزيان يقدر يقولها.
فهل هذا هو اللي خلى هذا الموقف ديال حتى حد ما كبر من حيت ما قيل في هذا المنبر ماشي هو ما قيل في الصباح. نعم. وهنا تغيرت القضيه، ثم تسريب اسماء. انا بالنسبه لي تسريب اسم فينغر كان فقط من باب بانه راه كاين استشارات مع ناس اللي هما مستوى عالي. هو هضر على فينغر. ملي سمعت انا التصريح ديال فوزي القجا، فينغر هضر على اساس الاداره التقنيه والتكوين، ما هضرش على لا ماشي فينغر مدير تطوير كره القدم بالفيفا. فهو قال ودي انا ما غنجيبش اي مدير تقني فقط باش ندير مدير تقني، اعترافا بانه بان كان خطا في المرحله السابقه. انا مثلا اعتبرش في مرحله نصر الارقاد خطا، كنعتبرها كانت بدايه ودار في هذا العمل، انما ذاك العمل كان فيه سلبيات واكثر من ايجابيات. مزيان. كنهضر على اوشن، دابا كنهضر على اوشن. كان خطا، كان خطا فادح، فادح الخطا ديال اوشن. وش ما نفعنا بوالو، ما دار لنا والو، ما هذا جلس مع راساتو، ما عرفنا هي تدخل، ما عرفنا هي تمشى. فاعطاء اسم كنظن بانه من باب التسويق الجميل ديالنا. كان فينغر وكنستاشروا مع فينغر شنو نقدروا نجيبوا كمدير ديال الاستراتيجيه ديال التكوين. نعم. ان فينغر عنده علاقات ويقدر يفيدك بمعلومات ما، خاصه بان جياني انفانتينو استعان بخبره فينغر في تطوير كره القدم في العالم ككل. باش نرجع معك انا الناخب الوطني، لا اظن حرب تصريحات. اظن بان فايد بغى يبقى اداري. انا سيدي ما يبغي القجع حر يقول اللي بغى، انا عندي خدمه اخرى تنديرها، ما كيهمنيش داك الشيء. ما ولكن هذاك الشيء قال لا ماشي، قال لهم لا يدخلوا في اهتماماتي. انا عندي الاهتماماتي هما اللاعبين، هو كيفاش غتكون عندي المرحله المقبله. ولكن ملي كتشوف التصريح ديالو كتحس انه عنده شك انه يقدر يكمل. كنظن هو كيتمنى ما يكملش. انا باش نكون معك صريح. واش هو غيدي كوب دي موند؟ ما غيدي شيء. لا كوب دي موند سي فايد يمكن يدير دوره مشرفه، ممكن. الا بدلنا المدرب غنديو لا كوب دي موند؟ لا ما غايش، ما كاينش. والله اعلم، ولكن ما كاينش هادشي، ما كاينش شيء باش ما نكونوش عاوتاني تنقولوا شي حاجه اللي ما عندها حتى معنى. نرجع معك انا قبل ما ترجع معايا نرجعوا مع سيف الدين البلغيتي. كاين فاصل ونواصل دائما لغايه 5 مساء. دائما معكم مواصلين هذا الحصه من برنامج اصوات الرياضه، الحديث عن فاهيدا ليلوزيتش والتصريحات الاخرى اللي كانت ديال فوزي القجا رئيس الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم حول مستقبل الناخب الوطني فاهيد. ما هضرش على المستقبل، هو ما هضرش على المستقبل، وسولوه على المستقبل. لا قال لهم ديما حتى حد ما ضامن ما كبر من المنتخب، وهذا هو الفرق في الحديث. ولكن تظن انه هو ما ولا صعيب عليه الموقف. إذا كان سيستمر فايد ف خصو يستمر بصيغة أخرى مثلا. واش هاد الصيغة غادي يكون فيها انشقاق وانقسام بحال اللي كان وقع مع رونار إلا عقلتي عليه، وكان انقسام شهير خرجت فيه تصريحات وكذا، وبن عطية خرج مورا ماتش ديال البرتغال. كاين واحد المونيكا قال غينيول هما نوع من الكراكيز إلى آخره، كيجي وكيدير هذا وكيدير هذا وكيدير هذا، وكان في وقت صعب. وكان الكابيتان قال هذه، وكانت معروفه الانشقاق اللي كان بين رونار والجامعه انذاك، والدليل انه لي كونفوكاسيون ديالو كان كيديرهم من السنغال، وكان كيلونسيهم في الباج ديالو في الانستغرام ولا في فيسبوك، وكان معظم وقته في السنغال. دونك ما كانش كاع كيتواصل اداريا مع الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. وحتى في اخر كلمه قال من غير ذاك اللقاء فرا شفنا شنو كتب وشكون شكر وشفنا. دونك كانت مساله باينه واضحه. هل نحن امام نفس الوضعيه؟ اشك. انما كاين هناك الان شرخ، كاين موقف غير واضح، باين بانه كاين ناس تقلقات من فايد. واش غيدوزوا ليه هذيك الحركه؟ هذا هو اللي تنتسناو. اعتقد ما حد الوقت غيتزاد وغيلعبوا الرجاء والوداد وغتلعب بركان وغيمشيو في منافسه، وهذه غدوب بالمساله وغيدوب الوقت وما يكون حتى شي حاجه. الا دزنا اكثر من شهر وشهرين ما كاين شيء. الا كان شي قرار ما خصوش يفوت اسبوع او اسبوعين. الا كان هناك شي قرار، الا ما كانش يكون فقط استهلاك تصريحات اللي فقط لاستئناس من ناحيه الوقت. اما ما قاله مرفوض، رد فعله مرفوض. انا كنت دائما مع مبدا استمرار واحد. فاش قلت ودينا غنجيب واحد باش نجيب فريد، عارف هذه القضيه ولا ما عرفهاش؟ فريد الأطرش ملي كان كيدير الافلام ديالو كان كيتسمى يا فريد يا وحيد. الا كنت غنجيبها واحد بحالو، علاش؟
لا عندي واحد الفائده؟ لاش فيا غناخذ قرار استراتيجي نقول سيدي حنا دابا حان وقت فلان نديروا معاه استراتيجيه، وهذا مثلا راهم حداهم عن متحده وماذا، انا ما غنفتيش او لا نمشيو نجيبوا شي عالم من العلماء ديال كره القدم. راه ذكر فينغير، راه كاين بيلسا، راه كاين لوسيان لو فافغ اللي هو كان اش غادي يديروا؟ لا هادو ناس عندهم مستوى عالي مزيان، لا مزيان، ها هما جاو، اشنو الاضافه اللي غادي يعطيو؟ على الاقل هادو ناس مستواهم عالي جدا كرويا، ما يكونوش بعض الكوارث اللي شفناها، ما يكونوش يعني غادي نشوفوا لائحات اخرين ديال المنتخب يقدروا نستافدوا منهم بحوايج اخرى الا عرفنا. اذا كان في العقد جلسنا معاهم قلنا لهم الله يخليكم راه حنا جبناكم باش الكره ديالنا تستافد منكم، وديروا لنا مره في الشهر نعيطوا لهاد المدربين هادو تهضروا معاهم شويه على التجربه ديالكم، حتى كيفاش تقنيه التواصل ديالكم، التدريب، كيفاش كتعاملوا مع المباريات الكبيره، كيفاش كتعاملوا مع التواصل. مره ما كاين باس، مره نشوفوا هذا كلوب كيدير لك الصراع بين ماني وصلاح الى اخره، اشياء باش يتعلموها الناس عندنا، لان حنا باقي كنحبيو في كره القدم. يقول لك هذا اش غادي يوريني انا في هذه الكره، يلعب قدي. لا كنلعب. تحيه لمجيد الخال، كنت كنهضر مع مجيد الخال كيقول لي شي لاعب كبير في الكره كيقول لي واش لعب قدي، كنقول ليه فين، كيقول لي في البحر. هي هذه ديال شوف حنا خصنا نعترفوا، حنا يلاه تنتعلموا كره القدم. نعم يلاه تنتعلموا. اذا داز عندنا الحاج عربي مبارك الله يرحمه، ليبيريا داز عندها جورجويه، هنغاريا داز عندها بوشكاش، الا داز عندنا هذا الناس كلهم داز عندهم لعابه. دونك ما بقاوش يقولوا حنا راه كنا كاع الناس كانوا وكاع الناس عندهم، انما واش حنا بلد كره قدم؟ لا حنا عندنا واحد الفئه كتبغي كره القدم، ولكن لسنا بلد كره القدم. نعم. يمكن بهذا الشيء اللي كاين دابا ومركز محمد السادس كره القدم وهذا الاتجاه ديال خص الفراقي يتجهوا شويه لي سونتر دو فورماسيون تقدر تكون دابا راه ما كايناش. فاذا كنا كنبدلوا واحد بفريد الناس القدام الكبار ما كبيرش راه كيتفرجوا فريد الاطرش تيعرفوا هادشي تنقول، راه غادي بلاش زعما اللي غنجيبوا لو غون بلون وهذا وداك الشيء ونجيبوا نقولوا كابو على بن عطيه وداك الشيء ديال كاب وهذا، ونهضروا بهذه الكلمات الجميله الفرنسيه، استعمال اللغات ديال الجارغون فرونسي. هذا ماشي هو المنتخب وطني المغرب. اذا كان هذا تغيير من التغيير، اذا كنا في هذه المرحله هذه فيكون استراتيجي نقولوا شوف عطوا المدرب المغربي هذا يستاهل وكذا غندعموه ونعاونوه. ولو انني اظن هذه المساله بعيده، علاش؟ لان ملي كتشوف الاستراتيجيه ديال المنتخبات كلها فهي كلها واش كتجه لاوروبا. حتى منتخب كادي باغيين يجيبوا لي لعابه من اوروبا، حتى منتخب كره القدم النسويه باغيين يجيبوا له دريات من اوروبا. منتخب ديال الاولمبي راك شتي داروا تورنوا كاع باش يختاروا لعابه عندهم 19 و20 سنه باش نكونوا منتخب اولمبي، لانه هذا الجيل في المغرب مظلوم ما كاينش وما كاين شيء وما واضح شيء، وبالتالي صعب نعطيوها للمدرب مغربي، صعب ومستحيل. طيب. ومستحيل. دونك الى نبدلوا فايد لا اعتقد. نعم. الى هذاك الفيديو فعلا سمع الناس كبار وهيئات عليا وتقلقوا، فراه كيتسناو ذاك القرار من ذاك الناس. الا ما جاوش قرار فانا متاكد بان فاهيد غادي يبقى وغيستمر في المال. الا كان التغيير واش خاصنا نتسناو او لا راه خاص يكون دابا في هذه السيمانه؟ دابا ما يمكن. الا مشات شهر مشات ودخلات وراه الطاوسي ما دخلش الهبطي والركراكي ما عرفت مالو اليوم لعب طويل وايبنغي زراق ولا صافي ومشات. فهمتي اش كنقول؟ صافي ومشات. الا ما كانتش دابا شي حاجه من بعد اليومين. شوف الله سبحانه وتعالى نحمدو بعض المرات على نعمه النسيان. كلشي كيتنسى راه شحال من حاجه تنسات. دابا شحال من كيقول نجيبوا لنا بالهندا وداك ديرار، ولا عقلتي ديرار بالهندا اش داروا في اكادير، ولا رونار اللي الناس دابا كاين اللي كيحلم به وبالقميجه ديالو البيضاء، كاين اللي كيحلموا به دابا رونار. سلخنا شحال من مره وما بسلخ افريقيا كلها. الا عقلتي في اكادير راه التصريح كاين، راه ما تنقولش ما تنقولوش انا شي حاجه هو ما قالهاش، راه التصريح كاين. وبالتالي كاين الناس دغيا كتنسى. انا تنهضر دابا، انا ما عندي فكره مع حتى واحد، تنهضر دابا استراتيجيك. فايد واش كاين شي فرق بينه وبين بزاف المدرب ديك لاكام؟ لا. واش فايد كبيرسون شويه شويه مندفع شويه منفعل؟ وي. نعم. واش بدلوا فايد بواحد
بفريد سمحوا لي غنكونوا كان الزاده حطاده ما عندها حتى معنى. الا غنجيبوا شي استراتيج مرحبا، الا غنجيبوا شي مدرب مغربي وندعموه ونوقفوا معاه ونقولوا كذا مرحبا، ما كاين حتى مشكل. مغربي ما عفوا ما يكونش، لان المرحله ككل ما كاينش فيها بلاصه المغربي. طيب ماشي انا اللي تنقول، واضحه الفكره. نعم. المعطيات اللي كتقول. طيب الان الرجوع ديال بعض العناصر اللي الجماهير والبعض كينادي بالعوده ديالها، حمد الله، زياش، المزراوي، واش المدرب مطالب انه يلبي الرغبه ديال الجماهير او لا يخدم كيف ما هو كيبان ليه انه خاصو يخدم باش يوصل للاهداف اللي ربما هو مسطر مع الجامعه ولا سطر مع المجموعه ديالو؟ بمعنى انه الجماهير وبعض الاعلاميين كذلك كيناديوا بالعوده ديال زياش وضروره العوده ديال زياش وحمد الله. واش المدرب خاصو يمتثل المطالب الشعب والشارع الرياضي وكذلك الاعلاميين، او لا هو خاصو يخدم ويفقد داك الشيء اللي كيبان ليه هو؟ مدرب ما تيدربش الشارع، مدرب تيدرب المنتخب الوطني المغربي. صحيح بانه منتخب المغاربه، ولكن المدرب هو من يتحمل مسؤوليه قراراته. هذه واحد. جوج، عندي تحفظ على زياش وحمد الله. فاش زياش لعب كاس افريقيا وحده من دوك الكؤوس الافريقيه لعبناها بيجين ابتداء من 2017 من زاكي كاع اللي ما لعبناش ديك بسبب ايبولا. نعم. بايبولا من بعد منا جارونار ما لعبش شيء معاه، مشينا الثانيه ما كان جابوا كتعقل من غير البينالتي اللي بغى يسبي فيه، البينالتي ما تيفهمش كره، ولكن مستواه كان ضعيف جدا، ضعيف من كاس العالم حتى كاس العالم ما كانش ما كانش نهائي، لانه هو باغي يلعب هو طريقته هو كيف ما بغى هو. وفي هذه القضيه في التموضع ديالو مستحيله، لانه هو تيبغي يلعب ورا لي زاتاكون، ما تيبغيش يدير واحد لي فور كبير، وبزاف المدربين ما قابلينش القميش هذه ما قابلهاش. ثم هناك فرق بين زياش ديال تشيلسي وزياش ديال المنتخب الوطني المغربي. هذا اكيد، هذا اكيد، بان كتحط لعاب كتهز لعاب. ما يمكنش يكون زياش عنده مشكله مع رونار وتصلحات، ومن بعد جات مشكله مع فايد وبقى ما تصلحاتش، مع انه وجه له الدعوه. حمد الله راه ما عمرو لعب مع المنتخب، راه لعب مثل المنتخب لفترات متقطعه، فترات متقطعه. حمد الله مع زكي شويه، مع الطاوسي قبل من زكي، ومع كيريت راه بان على فترات، وبان مع الطاوسي شويه، ثم جاء الزكي ومن بعد كانت عنده اصابه غروس بليسيور كانت عند حمد الله، ما بقى شيء كيمثل المنتخب الوطني المغربي. ملي جا رونار من بعد منا كان عنده ذاك العام اللي انفجر فيه، اللي ما يمكنش، سجل تقريبا 60 هدف في المسابقات كلها ككل. فتم استدعاءه وقع ما وقع. انا في ديك الساعه كنت معاه، ولكن من بعد فرض فعل ديالو تيبان بان اللاعب صعيب. ما كنقولش صعيب راه خايب ولا يعني صعيب في المجموعه. نقولوا انه التصريح ديال رئيس الجامعه في حقه كان عنده الحق فوزي. لا اتفق. لا ما هذاك حكم قيمه. حكم قيمه ما عرفناش واش بصح ولا لا. هذا اللي تنقول لك باللي اللعاب في المجموعه صعيب. واش عنده الان الاعلى وعنده ذاك ليكسيل ديغو، انا ما عرفش. انا ما كنديرش لا بسيكاناليز باش نعرفوا واش هو نيت عنده داك الشيء ولا ما عندوش داك الشيء. اللي متاكد منه بانه ما يمكنش يكون فيرباك والزاكي ما اعتمدش عليه، وحتى التوصيف وقته ما اعتمدش عليه، ورونار وبالتاويل، لان ما قاله وحيد تيقول لك اودي راه حنا جمعنا 7 لعابه وقلنا لهم هذا السيد راه متالق، شنو بالكم في الجروب؟ قالوا له دير لا راه في الجروب على حسب كلامه. كلاعب هو رقم 1 من ناحيه المهاجمين في المغرب، لا تناقش. موهبته عاليه جدا، خصو هو يوضح واش فعلا هو كيدير المشاكل. ما عنده مشاكل حتى كان في النصر. لا دابا شوف، دابا ما يمكنش نحن نبقاو ناخذوا الدفاع ديالو بالتاويل. راه اتحدى اي واحد عنده معطيات حقيقيه من غيره هو وخوه. هو كان جا واحد المره عقلتي دار واحد التيزان تشويقي غنقول وندير ونفعل ونترك، ما قال والو. ومني هو مشى جمع فمو انا غندوي في بلاصتو ما يمكنش شيء. غتقول لي كرويا سي يوسف كرويا متألق. لا ندير لك المقارنه. المقارنه هو نيميرو 1 ما فيهاش نقاش. هو احسن بكثير من ويقول لي اللي بغى يقول لي شي واحد شي حاجه ولا يفتي عليا في شي حاجه،
هو اقوى بكثير كرويا من نصيري ومن مايي ومن الكعبي ومن تسيسودالي ومنهم كلهم. نعم. إلي بلي فور. عنده الملكات ديالو كهداف وكمهاجم كبر منهم. اما هذا السيد راه ما عمرو لعب بالمنتخب. يعني انت بالنسبه لك انت مستبعد انه يكون تم الكلام ديال رئيس الجامعه الذي لا اتفق معه، لان حكم قيمه وحكم قيمه شخصي لا اتفق معه، اعتبار بانه بعيد كل البعد لنا حمد الله يكون في المنتخب الوطني المغربي في كاس العالم. واتمنى بان الجمهور ينسى هذه المساله هذه. انا مصلحتهم، انا فقط ملاحظ ونهضر على الظاهره. ما نرجع للقضيه الاخرى لانه مازال الناس كيطالبوا انه وحيد هو خاصو يمتثل لهذا الشيء هذا ويجيب زياس ويجيب المزراوي ويجيب انا زياش وحارث وي وفتح الباب امام العربي ولما نشوفوا بولديني. زياش ولا مزراوي؟ المزراوي وحارث. مزراوي وحارث. شي انا نشوف، انا باش نعطيك رايي دابا. وي انا ما نبغيش منتخب يبقى 24 لاعب البلاصه ديال واحد اللي غيكون تيهز تونيات وهو مرتاح ولا كيجي يصفق الدراري ويدوي في الانستغرام ونقولوا لا راه مزيان في المجموعه. لا، حنا منتخب متوسط على المستوى العالمي، متوسط. خاصنا اكبر الاسلحه تكون عندنا، تكون معانا، واللي هذا خص المدرب اللي يكون قادر يهز هذه الاسلحه هذو بمعنى المجازي. بالنسبه لك انت وحيد ما قادرش؟ لا ما قادرش، يعني خاصو يتبدل. لا ما قادرش نهائيا. هو ما قادرش مع الجابون، ما قادرش، وعنده مشكله مع النجوم ديما. حتى في بي اس جي كان عنده نفس المشكل، حتى في الجزائر كان عنده مشكل. كان عنده مشكل كبير في هذه القضيه دي، وما تيقدرش يتعامل مع ناس عندهم شخصيه، ما تيقدرش يتعامل معاهم للاسف. هنا خاص نعرفوا ما يمكنش نديو واحد ناقص ومتوسط فقط لانه ما تيديرش مشاكل. الا كنا غنديو واحد ناقص ومتوسط ما كيديرش مشاكل فنديو صاك ولا نديو شي حاجه يتنفع، وما يمكنش. هذا منتخب غادي يلعب كوب دي موند. سكولاري كان عنده رونالدو وادريانو وروبينيو ورونالدينيو وكاكا وغيرهم وكان خصو يكونفوكيهم، في المنتخب البرازيلي. كلهم كانوا داخل المنتخب البرازيلي. هو ما عندهمش شخصيات. طبعا الحال تبارك الله. هذول ماشي تبارك الله، وهم كل كان مؤسسه انذاك، مؤسسه قائمه بذاتها بالسبونسور ديالها بكل شيء لها. فهنا كان هو ما قادش وعارفينه ما قادش، حيدوا سيدو يجيبوا لنا واحد قاد. راه ما يمكنش، راه من باب البلاده الفكريه باننا نقبلوا بلاعبين متوسطين وعندنا لعابه مميزين فقط بان المدرب ما قادش عليهم شخصيا، راه ما يمكنش. طيب اذا راه هذو الاسئله الجوهريه. اجا الشريف في كيفاش كتجيب لنا هذاك اخو ماشي ما لعبش فرنسا ومشى لسويسرا فريق متواضع وما تيلعبش، ماشي سميتو هو مشات لي السميه ديالو كاع ما قدش كاع سميتو قال لاتيرال وكتلعب. نعم بوخلال. لا بوخلال ما بيهش بوخلال ما بيهش. كيفاش الرحيمي يدير لي فري دار شونجمون اوفونسيف مع لعابه اللي هما عاديين. مثلا اذا كان رحيمي ما صالحش قول لي يا رحيمي ما صالحش بسلام عليه. كيفاش فيصل فجر اللي في الثلاثينات كيجي رومبلاسون، ما هي القيمه المضافه ديالو في ظل وجود لاعبين؟ نعم، حريت الى اخره، الى وليد كرتي، الى جبران، الى كيفاش؟ هذا هو الكلام. كيفاش ذاك الوليد الياس الشاعر ما قادش يكون مع المنتخب الوطني المغربي، ما قادش لا في افريقيا ما يقدمه في كوين ما يقدم اللي بغى يقدم، ما قادش. ويجي ياخذ ويدير المنافسه مع الرحيمي ولا ما يمكنش شيء. نعم. طيب ربما القرار خاص يكون في هذه الايام المقبله ماشي الاسابيع المقبله، لانه شهر 5 راه مابقى ليه والو باش يلعبوا تصفيات كاس افريقيا وحتى المباريات الوديه اللي يمكن انها تكون في هذا دات فيفا. ربما الاخبار كتكلم على فرنسا والبرازيل، واش هما الخصوم اللي كيبان لك يقدروا نستعدوا معاهم لنهائيات كاس العالم؟ ما يقال هو كلام ميزانطي ما عندوش معنى في كره القدم ديالنا. راه نلعبوا مع فرنسا وهي كتشبه بلجيكا. كيف ما فهمتش زعما شنو هي زعما كتشبه بلجيكا ماشي فرنسا. واخا يكون لك كيتشبه كره مباريات كره قدم تختلف. كاين لو سي جورجي يمكن مدرجه الاستعداد وي. فرنسا نجوم كبار، برازيل نجوم كبار، اللعابه غيفيق يعرف راسو فين غادي، انا اتفق. اما لا حيت كتشبه هادشي تجاوزه العصر،
في كرة القدم، تجاوزه العصر. هذا كيشبه هذا وهذا عنده نفس اللعب هذا. واش كنلعبوا بحال تونس؟ نعم بطبيعة الحال. تونس عندهم لعب دفاعي تونس طلياني. عندهم لعابه مالي وداك الشيء اللي تيماركي ولا هذا الشيء لعب مالي. تونس دازت احسن ثالث باسوء الادوار، داروا معنا نفس القضيه، كيلعبوا اللور وتيلعبوا على ما تلعبوش نفس اللعب. انا ما حناش كنتسابهوا معاهم في اللعب. المنتخب السنغالي ما عنده علاقه نهائيا باللعب ديال افريقيا جنوب الصحراء. المنتخب السنغالي منتخب تقني مميز فيه عناصر ممتازه ومن احسن المنتخبات في العالم من ناحيه التركيبه وليس من الناحيه الجماعيه. هذا رايي. اما غتقول لي ودي واش مهم نلعبوا مع هذه المنتخبات؟ وي مهم. وناحي وهذاك ملاح وهاد وليدات مؤامره يفيقوا ويشوفوا راسهم فين هما غادي ويعرفوا ما مدى المسؤوليه اللي عليهم، ونعرفوا واش هاد اللعابه قادرين يحطوا رجليهم مع هاد المستويات ديال اللعب، باش الا ما كانوش مشيو نشوفوا هاد الوليدات اللي كيدويو عليهم دابا راه تيدويو على 4 5 تسميات جداد، ولما لا نفتحوا باب للناس اخرين اللي هما قادرين يمثلوا المنتخب الوطني. كتهضر لي على 4 5 تسميات جداد، بمعنى انه الا تكلمنا على رحيمي وجبران الكرتي عطيه الله، هذو ما عندهمش بلاصه، خصهم يجوا تنافسوا. اي ماشي حيت فقط يكون عنده باسبور احمر راه صالح للمنتخب الوطني المغربي. ما مشوش بهذا المنطق. الا كانوا واجدين واقفين تاكتيكمون واحسنوا لهم الاضافه فانا بهم. املاح ما كيدوي عليه حتى واحد، مرابط ما كيدوي عليه حتى واحد. دابا اناحي راه ما عندوش مناحيه لعاب ديال مشى من المغرب، ما كاينش يقدر يدوي عليه، تكلم عليه حتى واحد. السوداني فرض راسو مع المنتخب، ما كاينش يدوي عليه بليزو موا ماي راه فارض راسو. نايف اقردا هو جا من بعيد ولعب البطوله ولعب وراه تيلعب مع المنتخب الوطني المغربي. ماسينا ما كانش خايب في اخر مباريات. دونك ما كاينش اللي غيدوي على اللعابه اللي هما واجدين. اللي واجد راه باين، ولكن نحمي ناس اخرين فقط باش يهزوا الرايه ولا يهزوها فقط توني لانهم ضعيفين ولا كيصيفطوا ميساج انستغرام. ماشي هذا هو منطق المنتخبات. خصني نجيب مدرب اللي قادر، ما يمكنش هو عنده ستاف فيه هذا فيه درب ديال الناس معاه، حتى من اخصائي التغذيه كيدخل معاه في البونتوش، وما يكونش قادر انه يحتوي مشاكله مع لاعبين. لا، المنتخب ديال احسن 24 لاعب كاينه في البلاد، يا خصها تكون يا هو ما يكونش. طيب، مباريات كاس العرش اليوم كاين مباراه الوداد الرياضي شباب المحمديه مع العشرة، غدا رجاء بني ملال الرجاء والدفاع الجديدين نهضه بركان. كل المباريات على الساعه 10 ليلا. نبداو بالمباراه الاولى. امين، الوداد شباب المحمديه. الوداد اللي جا من سلسله انتصارات متتاليه، والمحمديه شحال هما جالسين. يعني واش كتشوف لافونتاج اكثر عند الوداد اللي يلعب مباريات اكثر او المحمديه اللي عندهم يمكن نقولوا راحه؟ لا، هذا الوداد اون كومبيتيسيون وفي مرحله ثقه تامه، وكينجح لهم مجموعه من الامور. فريق الوداد الرياضي والمباراه اقرب الوداد بملعبه. الفريق شباب المحمديه اللعابه عندهم مشكل ديال التركيز، يتضح انه مع الفرق الكبرى ما تيخليو شي حاجه. دائما شفناهم حتى في ماتش ديال الرجاء كانوا شادين الماتش ومشى لهم. في ماتش الوداد ما كانوش خايبين ومشى لهم الماتش. مجموعه من المقابلات من هذا النوع اللاعبين ما كتنقصهم هذا النوع ديال التجربه وديال الوقف في الملعب، وهذا التوقف الطويل كيفقد اللعابه لي روبير ولاو يلعبوا لي ماتش اميكو ما تيكونش عندهم لي روبير التيران. ولو الوداد غيكون عندنا بعض الغيابات، فالوداد امام جمهوره سيكون صعب تجاوزه من غير الى اللعابه ديال شباب محمديه يقدروا ينتصروا على الشخصيات ديالهم. من غير هذا صعب تجاوز ودا ملعب مركب محمد خامس بتجربته اون كومبيتيسيون، واللعابه المحمديه جالسين هذه مده. الرجاء الرياضي والرجاء بني ملال. الرجاء شفنا يعني ما نقولوش وحلات، ولكن عانى تمام الرجاء مع الشباب قصب التادله في نفس الملعب، ملعب البلديه اللي بني ملال. واش بني ملال غدير نفس الدور اللي دارته شباب قصبة التادله وتحاول توقف فريق الرجاء الرياضي مع الغيابات اللي كاينه؟ مازال متولي ما حاضرش. اظن بانه يمكن بني ملال عندهم مسؤوليه اكبر شباب قصبة التادله اللي ما يقدروش يبقاو عيك يدافعوا. يعني شباب قصبة التادله اكتفى بالدفاع مع حارس كان ممتاز زومي اللي كان في نهاره. بينالتي ضاع
اللي اخر كثير مجريات المقابله، والاختيارات الرشيد اللي ما كانتش موفقه من البدايه، ومن بعد عدلها في المقابله وتعذب فريق الرجاء الرياضي. مره اخرى غادي يكونوا فوق تيران سانتيتيك، ما يكونوش في كونديسيون الراحه، غيكونوا مع صاحب الملعب مدعوم بجماهيره، عنده واحد الشرعيه ديال القسم الثاني. العلاوي المدرب غادي يبغي يبين شي حاجه مع الرجاء، دونك يصعبوا اموريات فريق الرجاء، ما يخرجوش على نهج دفاعي واحتياط، لان تما غادي يبغيو يطمحوا. انما الرجاء الرياضي الطوسي الى بدا كيف المساله غادي يقدر يخطف المقابله من البدايه. الى بدا كيف المساله باعطاء فرصه اكثر للاعبين صراع تقنياتهم كبيره ومتميزين وتيمشيو عندهم الرغبه. الى بدا كيف ما بدا مقابله القسم الثالثه فغادي يصعب عليه، لان كان عنده دي لاكون، كانوا لعابه ما كانش توازن في التشكيله، يعني التموضع د اللاعبين ما كانش هو هذاك، ولو تكون اعلى قيمه ولكن ما يكونش التوازن، كتكون فقط بعض الحركات التقنيه د اللعابه اللي ما كانش، وكان تالق ديال الزومي. اما الماتش صعيب غيكون في نفس الفيزيونومي بنفس الطريقه، مع امتياز بان الملكات التقنيه ديال بن ملالي هي اعلى، دونك هذه اصعب. النتائج ديالو في كاس الوطني الثاني نتائج جيده، هو من الفروق اللي هي مشهود لها وكتنافس على الصعود بالتنظيم داخل بطوله القسم الثاني. انما كيبقى الراجع عنده تجربه كبيره، ويمكن تا هو غيسعى بانه يمشي يقلب على ديربي في ربع النهائي مع الوداد. اكيد المباراه المنتظره هي الوداد والرجاء في حال تاهلوا الفريقين لدور ربع النهائي. المباراه الاخيره غدا ان شاء الله بين دفاع الحسن الجديدي ونهضه بركان. نهضه بركان جاي كذلك من سلسله انتصارات متتاليه امام دفاع الجديدي تولي مرتاح، يعني ربما نفس المعطى اللي كاين في مباراه الوداد وشباب المحمديه. الدفاع غادي يكون عنده صعوبه ديال هذه المساله ديال لا كومبيتيسيون ديال الممارسه اللي ما كايناش. بركان فريق غير مستقر على التشكيله ولا على اداء. واش غتنفعوا هذه المباريات الله اعلم. في مباريات ملي كيكون فيها الخصم عنده مدرب فايق ونيفو تاكتيك، ففلورو ايبيغي تيبين المحدوديه ديالو. هل سنكون امام نفس الوضع؟ يعني بركان جميع الامكانيات الفرديه باش يتجاوز الخصم ديالو الدفاع، انما الدفاع عنده مدرب كيوقف على شغله، تيلعب على لي كونتر وعلى لي بالاريتي، وشفنا بان لي كونتر كيديروا مشاكل بزاف في فريق نهضه بركان. ربما حتى الماتش ديالو مع مولوديه وجده غادي يعطيهم واحد الدفعه معنويه اكثر، لانهم كانوا منهزمين ورجعوا في النتيجه وانتصروا. مولوديه وجده ما كانش خايب، الطرد ديال انوار اثر عليه بزاف. ما عرفتش بالضبط، زوراق عطى صفره في حركه اللعابه، قاس الكره زادوا الصفره الثانيه. انوار كان طرده، وهذا ما سهل وضعيه ديال الفريق نهضه بركان اللي كوميم قلب على. اتمنى بان هذيك المباراه تعطيه الشخصيه، وانا الشخصيه كنبغي نهضه بركان في الكاف. اما في كاس العرش والبطوله فالله يسهل عليهم الاول الدفاع. ماتش غادي يكون ممتع، ثق بيا. كاين هناك بن شيخري فايق تاكتيكمون، تيعرف يقرا الماتشات، وفلورو ايبينغي محد الماتش كيطول عليه هو تيخرج من المباراه، لان باين بانه هذا العام عنده انعدام الثقه في المكونات ديال الفريق ديالو، ان كل مره تشكيله كل مره 3-4 لعابه جداد. نعم. طيب محمد امين حميد، كنشكرك على الحضور ديالك معنا. ساعه الله يجعل البركه. كاين ماتشات اخرين مهمين كذلك، اكيد. كاين الماس واجي يوسف برشيد القسم الوطني الثاني. لا الماس يوسف برشيد كاس العرش. كاس العرش الماس اللي يقدر يكون هو ما نقولش مفاجاه، لان هذاك الماس كيبقى فريق كبير، مي مع بحي بن سلطان الماس ممكن يقلب على نهاية السنة. على أي نتكلموا على هذه المباريات في وقت لاحق إن شاء الله بإذن الله. شكرا لك سي أمين. تحياتي. شكرا سيف الدين البلغيتي اللي كان معنا في إخراج ديال هذه الحصة. نلتقيكم إن شاء الله في حصة يوم غد. غادي نتكلموا على كرة قدم داخل القاعة، كرة قدم الشاطئية اللي تم تعيين مدرب جديد سنغالي. إلا كان شي واحد خص يكون عنده نرفعوا ليه يدينا ونقول له برافو عليك وانت مثال. هو اللي حتى مرض البال بان شفنا ولاده اسم كبير ومنتخب كبير، وعشنا الولاده ديالو، بقاو غاديين بتدرج واجتهد ذاك السيد. اكيد بان فوزي القجع والجامعه الحاليه عاونته بزاف، ولكن هو رد لهم الجميل من يعاونوه بانه وصل للمنتخب الوطني المغربي ولا من احسن المنتخبات في العالم. اكيد وهذا أكيد. مهم، وغادي يتقدم في التصنيف العالمي. غادي يكون معنا هشام دقيق غدا ان شاء الله، وغادي يكون معنا سي مجيد الخال باش نتكلموا على كره قدم الشاطئيه. ديما في البال المدرب الجديد السنغالي المنتخب كره قدم الشاطئيه مكان مصطفى الحداوي. شكرا لكم سمعي الكرام. غدا ما تنساوش الموعد من 4 حتى 5. الى اللقاء.